قاعدين نتقدموا بالباهي، عملنا البرمجة نتاعنا، حاولنا نخدموها كما هي والحمد لله، معناها الجوارات الكل متاقلمه مع الخدمة وفما تحسن معناها في l'endurance ولا في ال force، قاعدين نتحسنوا بالباهي معناها. ياسين، بالنسبة لديغو كوستا، برنامج تحضيرات نعرفوه اللي هو خلط مخر التحضيرات، فما برنامج خاص نسوي. بالطبيعة الجمعة هذه الكل يتران على انفراد، لاهين بال travail capacitif نتاعو الجمعة هذه، والجمعة الجاية ان شاء الله مش يقوموا بادماجه معناها شيء معناها progressivement في المجموعة معناها ان شاء الله. بعيد كل شيء عن النجم الساحلي، تو باش نسالوك سؤال، نهار السبت مباراة المنتخب التونسي بوركينا فاسو، كيفاش راها المباراة هذه؟ والله ان شاء الله بكل التوفيق للمنتخب التونسي، هذيك فرحه تونس الكل معناها، قبل كل شيء كنا ننتميو لتونس، وان شاء الله بقدرة ربي تونس في ال finale ان شاء الله بقدرة ربي تاع ال Coupe d'Afrique ان شاء الله.